هل ترغب في أن تصبح مليونيرا؟ بالتأكيد الجميع يقول لك أن تقرأ الكتب، ولكن ليس لديك الوقت. لحسن الحظ خلال سنوات العديدة في مجال الأعمال قرأت مئات الكتب، ولكن هناك 40 كتاب لكسب المال ما زالوا في ذهني. لذلك في هذا الفيديو سألخص كل هذه الكتب في الدروس الأساسية التي تجعلك فعلا غنيا. وهذه ليست مجرد أقوال، بل لدي تجربة في القيام بذلك. لقد تحولت من لا شيء إلى كسب عشرات الملايين مثل معظم الأشخاص، ولم أكسب أموالي على اليوتيوب، بل قمت بذلك من خلال إدارة أعمال حقيقية. لذلك أؤكد لك بأن الأشياء التي سأشرحها معك اليوم ستأخذك من لا شيء إلى 100,000 دولار، ومن 100,000 دولار إلى مليون، ومن مليون دولار إلى 10 ملايين دولار إذا قمت بتطبيقها بشكل صحيح. المستوى الأول: الانتقال من لا شيء إلى 100,000 دولار. أولا تحتاج إلى أن تتقن عقلك. لم يكن لدي خلفية ثرية، وخلال شبابي أتذكر بوضوح الناس الذين كانوا يقولون عبارة المال هو سبب كل الشرور. كتاب سر عقلية المليونير يشرح كيف أن هذه العبارة برمجتنا لنعتقد أن الأشخاص الأغنياء هم الشياطين. استغرقت وقتا طويلا للتخلص من الشعور السلبي عندما فكرت في كسب المال. لو قرأت هذا الكتاب في وقت سابق لكان قد ساعدني في إدراك هذه المشكلة في وقت سابق. بمجرد أن تتغلب على هذه العقبة يتعين عليك أن تسأل نفسك: ما هو الغرض الحقيقي للمال؟ بالنسبة لي الإجابة هي الحرية. علم النفس للمال يضعها بشكل مختلف ويقول أنها تتعلق بالسيطرة، ولكن أفترض أن الهدف هو نفسه، أن تكون قادرا على فعل أي شيء تريده في أي وقت تريده. يلمس أيضا كيف أن هناك فارقا واضحا بين الأغنياء والأثرياء. الثراء هو ما لا تراه: السيارة التي لم يتم شراؤها، الماسات التي لم تشتريها، العقارات التي لم تشتريها. هذه هي الثروة. لذا إذا كنت ترغب في الانتقال من الصفر إلى 100,000 دولار فعليك أن تبدأ بتغيير تفكيرك وتركيزك على الحرية والسيطرة على مستقبلك المالي. المستوى الثاني: الانتقال من 100,000 دولار إلى مليون. بمجرد أن تتحقق من المستوى الأول وتتحول إلى فرد يفكر بشكل إيجابي في المال، يمكنك أن تبدأ في بناء الثروة الحقيقية. كتاب الأب الثري والأب الفقير يقدم لك دروسا حول كيفية تعليم أطفالك التفكير المالي وكيفية تحقيق الاستقلال المالي لك ولعائلتك. إنه يشجعك على عدم الاعتماد فقط على الدخل الوظيفي، ولكن أيضا على بناء مصدرا للدخل الإضافي من الاستثمارات والأعمال الجانبية. المستوى الثالث: الانتقال من مليون إلى 10 ملايين دولار. بمجرد أن تصل إلى مستوى الثراء يمكنك أن تبدأ في الاستثمار بشكل كبير وتوسيع نطاق أعمالك. كتاب الاستثمار الذكي يقدم لك أساسات الاستثمار وكيفية اتخاذ قرارات استثمارية موفقة. سيعلمك كيفية تقييم الأصول وتحليل الأسهم والعقارات والأعمال التجارية. ستحتاج أيضا إلى تطوير مهارتك في القيادة وإدارة الفريق، وهنا يأتي دور كتاب القيادة والتحفيز الذي يقدم لك استراتيجية قوية لتطوير مهاراتك القيادية الخاصة وتحفيز فريق العمل. بالإضافة إلى الكتب المذكورة أعلاها، هناك العديد من الكتب الأخرى التي يمكن أن تساعدك في رحلتك نحو الثراء المالي، مثل ثراء الأمة لروبرت كيوساكي، وعقلية المليونير لهارفي إيكر، ونموذج الأعمال التجارية الجديدة لألكسندر سترولونج. تذكر أن القراءة مهمة، ولكن العمل الفعلي وتطبيق الأفكار المستخلصة من الكتب هو ما يحقق النتائج الحقيقية في رحلتك نحو الثراء المالي.